ارميها يلا يلا هسفرها اهي احسن. ايه يا ابني ده؟ ايه يا ابني ده؟ ايه في ايه؟ ايه اللي ايه يا ابني ده؟ حرام عليك يا ابني ليه كده؟ ايه في ايه بنهزر ايه معاك؟ ده راجل كبير يا ابني معاك تعمل- في ايه؟ بتهزروا معايا ليه يا ابني؟ بنهزر معاك. حرام عليكم تعملوا، انا عملت لكم إيه تتريقوا على راجل شكلك؟ كبير. بنهزر معاك يعني شكلك تتريقوا عليا؟ عادي بنهزر يعني. معاك. بس ايدك بس. بتهزر ازاي يا ابني انت؟ تمرين انت عشان تهزر معايا. ايه احنا ناس غنية. يعني عشان انا انتوا غنيه وانا معيش فلوس عشان تضربوا انا علينا كده هتضايق معاكش سواليف؟ فلوس. ايه اللي بس بتضربوا لما علينا ده؟ عدت دي مش هعمل كده. هات يلا الفرقة على التاني. ايه يا ابني ده؟ ايه يا ابني ده؟ الفرقة على خلاص يا ابني يا ابني عيب كده، انا راجل قد كده. خلاص يا يا ابني. حسن اتكلم معايا بعد كده، عشان ماشي؟ بيخاف. حسبي الله ونعم الوكيل. اتكلم معانا عادل بعد كده. عيب يا ابني اطلع خلي باباك انت مش يربيكم. مستوانا ها؟ يا مش مستوانا ها؟ ايه يا ابني؟